نلوم معلت التاريخ كبد زبلتها نبعلو بمنتهي كم زجمرلكم تأفين له بزغنا زاقوال زي أشما كريستا تبهل ززانتا زجمرلو كابزاقوالي كريستا كنا كاب مهت أنا دي أكب دي أنكلا أبوزح مكراتات تقبل نيرا أدي أنا عقات أنستي أبز نبرت لكزي لعلا عاقن الكلاو مستت ستة لز نبرت ني كريستا أمات أنا دي أنكلا نا أمرو زحتاله نا أمرو تأجما قد إما مستز نبرات أجم كأ نبزع على مسمتات مستولدت كأ إذا فلالايت علم كأ بتصبق أي تقبلتان أمونغا بوان أمونغا أدي أنكأ عبع عقرقرن هو كتن سلز نبرة سلزي سمامع سلز نبرة أبي هو تارق أتزبها لاي نبران أبو أنا دي أنون أي قد سلان يمنيرم أي كان خنوان يمنيرم بعبي أخا تمولو عدمان إسنتخا كي ترقاق إتاي حليفاتو حانسا مسبوعا حانسا أنداد دي أجزا حانسا أنداب حقوتاتا أجزا أندابلت أنداد تنكراتتا عبيا أب حدا جزا أب حدا بوتا بتصنع فقري أي عبيتن إزت رح زيكون خا إتزجددن سخاف النجارن كا جينا قال كلتا عمت قلعة ويك أني هتسانن كلا صوتا عمت أريدوا جينا هتسانن كلا قال كلتا عمت قلعة كلا من كم زعمت داتا يبلين نجركن إززان تازي حق أني نايجبن تاريخ إيو نجركن بدحرزين كريستا تزنبر عمت بزي قارتن أبعد من إسنتها أب بزحات زتفلا ليدك أتبعتي أتعميسة إزت رح زيكون خا كابتوم زعمت صواب بزحات دك تبعتي خا جينا قال 10 عمت أبزنا بروت اللي جزي حدا سب أي عمتا دحر معماتو خا نسو عميتو كي أخلو خا لكع كم أبال صدرقو كم ودو كم حوو كم عركو مسو زقموت أزنبرة كلب نيرو نسو سمعيتو مسود خا نتكلب خا سمعيتو متان كوت نسو مسو دك سوي كاني مسو ترى خبيلون أجدد واني ريو إذا نجرز خا نكريستا خا أبل ست زنبراني أمرود زغط خا زجددت زغطي وسيخلا أبعد من إسنتان ساب بزح جزيانة أمرود أجام كم زلوا نأمرو شجر كم زلوا بزح ملكتات ترنيرا سبا يتسامى معني كمون سبكتاسي سبكتها رميات دلي نسوت رح زي كونه خا أبيت مرتون مرو معلتي كتب بآسيا توعل بزحات تمهرئة كت توعل أمود أتادما تمرتا تقارت دحر تمرت مقرات أخا جينا قال 14 عمت أبزنا براتولو جزي خا حاشش كتوسط تجمر بزي أيبك عنك أبن أشتو جبنات نايسرك أول تفوافر كم أون بتز جبرتو جبنك تتحيزاخ أبناي تحت عدمة بيت ما أسرت تأتو نجار جين كريستا قرب إنداقو بزت كتمت مش جمرت نفسك تقوات أتر تجمر مالت اتزنا برا هيوت كتلا أسز لز جمرة نفسك تفلت سلز جمرة زحاشة نابرا زحاشة هيوت نخط نبر نبوزحات سبات تماخر نيرا مويا تماهرة هيوتها نخط قير تحسب نيرا نجار جين نبوزح عمتات اتتدليو نجار أي رقبتون أمود أتاجن قال 10 شو منت عمت قال عويك أني غورزو مسكونتها نتعدل تيرخيباتو بدحر زدما أبشحنش عتميتين 94 عمت مرت ناب كوربس زبهال بيت مرت تأتو إذا بيت مرت زي نتقومات نشجرات تمهارو مالت كمهارو عقم زي بلوم تمهارو بمويا زسلت أن بيت مهرت إيو نسوت راح زي كنا خا نتماو كمهارو بحجز كمهارو زموت تمهارو أبتناتو أبت بيت مرتيك أطري مدك أساس لزادة ولهم أو إيوم إنداتا مهارو زنبرو بدحر زي كاترين كا أبت بيت مرتيك تمهار تجمر نجرجن نوي حكاية أنحت علامات سحت السخ أنت يوم حدا وديت اللالة ملي لا يطرح زي كونك مستودون فقرا وركب جميرة من أربعة فقرة علامة أي سحت نكتب لتخليكم نجرجن كسع مودة إذا ستوري ترى أسمعكما معرخ ندي كم من قدا كم زي سحاتتكم كتردو بزخونة اتزتلاليته ودخا لكع كم تصقم شجور كوينو كم هارس لزيك على نايمويا تمرتك قسميلو نبت بيت تمرتز مت أمن إسيو شو مخ شي بيبهل ود 10 عمت من إسيويك أني دحن قلع نبلو كوميو بزخونة كلت يوم أيت أنحن دحر من لا يوم قلتيفهم طبق زمدنا يوم جميرهم نجر جن نشوف حدث أجم نيرو نسخ أنتي بسيط أنا أزيد السحاب بتعمي تألم نجاراتي فوتو تألم كدان تألم جامات تألمات زفوتو سبي بفلايك بتعمي نايموت سحبتها له بق أصد مقتالك أزيد بح زبلو كم أمونغو كريستاز نبرة ركب ويك أنا فقرا وزمدنا كاب جزي نابجزي إند عمقان إندات أنكرن مسمتها نسو نابتناتو مسمر يأتوا نابتناتو عالم يأتوا إذا مالتك أنتيو تألمات كم تفوتو بقى هورر زخونة عينات سبات يخونو دم قتلات سيطان تألمات بتعمي زفرح نجارات رحم كلتي زبلو كاب كل سبت فيلم نبينهم أبناي بينهم عالم كحنبسو يجمرو
ቅድሚኡ ግን ሓንቲ ሰብ ከላልየኩም ኣካል ናይዚ ታሪክ ዝኾነት ሽማ ኮሊን ትበሃል። ኮሊን ጓል 19 ዓመት ጎርዚኣ ብዝነበራ ፀገምን ሽግርን ክትመሃር ስለዘይከኣለት ብሓገዝ ንክትመሃርያ ናብዚ ቤት ትምህርቲ ኣትያ። ኮሊን ኣዝያ ሕያወይቲ ንፍዕቲ ለዋህ ጓል ኣንስተይቲ ኮይና ንመጻእኻ ዓቢ ራእይ ዘለዋ ሂወታ ክትቅይር ትደሊ ጓል ኣንስተይቲ እያ። ኣብቲ ቤት ትምህርቲ መምፅኣ ከዓ ቴክኖሎጂ ኮምፒተር ንክትመሃርያ መፅያ። ነገር ግን ከምቲ ዝሓሰበቶ ፅቡቅ ዕድል ኣየጋጠማን። ኣብ መንጎ ትምህርታ ሓደ መሰናኸል የጋጥማ። እቲ ዘጋጠማ መሰናኸል ከዓ ክርስቲን እንታይ ክትሓስብ ትጅምር ኮሊንን ከምኡውን ኣፍቃሪ ኣሽብ ብሓንሳብ ዝምድና ዝጀመሩ ኮይኑ ይስማዓ። ነገር ግን ክርስቲን ኬዳን ኮሊን ኣብ ዝሓተተታ ንሳ ምስቲ ትብሎ ዘላ ኣፍቃሪኣ ወልሓንቲ ርክብ ከም ዘይብላ ነገራታ። በዚ ነገር እውን ኣብ መንጎ ክልቲኦም ርክብ ከም ዝነበረ እውን ወልሓንቲ መርትዖ የለን። ወላውን ኮሊን ክርስቲን ምስ ኣፍቃሪኣ ወልሓንቲ ርክብ ከም ዘይብላ እንተነገረታ ክርስቲን ግን ክትኣምና ኣይከኣለትን። ሕማቕ ዝኾነ ሰይጣናዊ ቅንኢ ኣብ ውሽጣ ስለ ዝሓደረ ንኮሊን ብጣዕሚ ትፀልኣ ተፈራርሓ ክሃርመኪ ክቐትለኪ እንዳበለት ኩሉ ግዜ ትፍክረላ ነይራ። ነዚ ፈኸራ እዚ ከዓ ብዙሓት ተምሃሮ ይሰምዕዎ ነይሮም እዮም። ነገር ግን ሓደ መዓልቲ እውን ይኹን ደፊራ ክትገብሮ ኢሎም ዝሓሰበ ሰብ ኣይነበረን። ብድሕሪ እዚ ግዜ ምስ ሓለፈ ከዓ ኣብ 1996 ዓመተ ምህረት ካብ ዕለታት ሓደ ምሸት ክርስቲን እንታይ ትገብር ናብ ካሊን ክፍሊ ኬዳ ተሓታ ስለቲ ኩሉ ዝገበርኩ ኣይተሓዝለይ ካብ ድሕሪ ሕጂ ወልሓንቲ ኣይብለክኒ ተጣዒሰ ኣለኹ ይቕረ ግበርለይ። ስለዚ ክንዘራረብ ስለ ዝደለኹ ኣነ ንስኺ ከምኡውን ኣፍቃሪ ኣሽፕን ከምኡውን ካልእ ሳልሰይቲ መሓዝኦም ንሽፕን ከምኡውን ንክርስቲንን ሓንቲ መሓዝኦም ነራቶም ምስ ሰለስቲና ኮይና ብሓንሳእ ክንዘራረብ ትብላ። ካሊን ከዓ ስለ ዝኣመነታ ከዓ ነቲ ነገርቲ ብሰላም ክትፈትሖ ትደሊ ስለ ዝነበረት ከዓ ሕራይ ብምባል ኣርባዕቲኦም ተተሓሒዞም ካብቲ ቀፅሪ ካብቲ ቤት ትምህርቲ ወፁ። ካብቲ ቀፅሪ ቤት ትምህርቲ ምስ ወፁ ከዓ ቁርብ ርሕቕ ምስ በሉ ኣብቲ ጥቃቲ ሕርሻ ናይ ቤት ትምህርቲ ናይቲ ኮሌጅ ምስ በፅሑ ከዓ ኣብ ሓደ ዕንጨይቲ ዝበዝሖ ቦታታት ኣብቲ ፅምዋ ቦታ ምስ በፅሑ ክርስቲን ሃንደበት ጠባያ ይቕየር። ጠባያ ጥራሕ ተቐይሩ ዘይኮነ ከዓ ንካሊን ክትላገፀላ ትጅምር። እዛ ደፋር እዚኣ ሰብኣየይ ክትምንጥለኒ ሓሲባ ኣፍቃሪየይ ክትምንጥለኒ ሓሲባ እንዳበለት ኣሽሙር እንዳገበረት ክትዛረባን ክትፀርፋን ትጅምር። ነገር ግን ካሊን ኣይመለሰትላን። ሃንደበት ከዓ ክርስቲን ንካሊን ሃሪማ ናብ መሬት ተወደቃ። ድሕሪ ምህራማ ከዓ ኩልቲኦም እንዳተበራረዩ ከዓ ንካሊን ኣብ ምድሪ ቅጥቅጥ የብልዋ ን45 ደቃይቕ ብዘይ ዕረፍቲኦም ቀጥቂጦማ። እታ ምስኦም ዝነበረት ሳልሰይቲ መሓዝኦም ከዓ ንሳ ዝኾነ ነገር ከይመፆም እያ ትሕልወሎም ነይራ። ብዕንጨይቲ ኣይተርፍ ብእምኒ ኣይተርፍ ቅጥቅጥ እዮም ኣቢሎማ። ከምኡውን ክርስቲን ከዓ እቲ ናይ ሞት መንፈስ ወይ ከዓኒ እቲ ኣፍቃሪኣ ዝመሃራ ኣብቲ ናቱ ዓለም ዘእተዋ ሞት፣ ደም፣ ፀልማት ገለመለ በቃ ናይ ሰይጣን ስሕበት ዝበሃል ኣብ ውሽጦም ስለ ዝነበረ ከዓ ርእሳ ክሳዕ ዝነትዕ ደንጎላ እንዳምፀአት ክሳዕ ትመውት ብዓብ እምኒ ጌራ ጨፍሊቃ ሓዲጋታ። ኣብ መወዳእታ ድማ ምሽክነቲ ካሊን ሂወታ ምስ ሓለፈት እዛ ጨካን ክርስቲን ካብቲ ናይ ርእሳ ወይ ከዓኒ ካብቲ ናይ ርእሳ ዝተጨፍለቐ ገለ ክፋል ወሲዳ ናብቲ ቦታኦም ናብቲ ቀፅሪ ቤት ትምህርቲ ሒዛቶ ተመሊሳ። ናብቲ ቀፅሪ ቤት ትምህርቲ ሒዛቶ ምስ ተመለሰት ከዓ ኩሉ እቲ ዝገበረቶ ንካሊን ጌራ ዝቐተለታ ክትጀሃር ጀሚራ። ንሱ ጥራሕ ዘይኮነ ከዓ ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ንዝመሃሩ ንብዙሓት ተምሃሮ ንሳ ንካሊን ከም ዝቐተለታ እዚ ከዓ ናይ ካሊን ሬሳ ምዃኑ ነቶም ተምሃሮ ኣርያቶም። ብድሕሪ ድሕሪ 2 መዓልቲ ፖሊስ ሬሳ ናይ ካሊን ይረኽቦ። ድሕሪ ሬሳ ኣብ ምርካቦም ከዓ ባም ፖሊስ ንምፅራይ ናብቲ ኮሌጅ ይኸዱ። ናብቲ ኮሌጅ ከዓ ምስ መፁ ከዓ 1-2 ተምሃሮ ክሓቱ ምስ ጀመሩ ብዙሓት ተምሃሮ ከዓ እቲ ነገር እቲ ክርስቲን ከም ዝፈፀመቶም ይነግርዎም። ፖሊስ ከዓ እዛ ናይ ክርስቲን ሽም ስለ ዝተደጋገመቶም ከዓ ኣይፀንሖም። ባም ንክርስቲን ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ይእትዋ። ንዓኣ ጥራሕ ዘይኮነ ከዓ ንኣፍቃሪ ኣሽፕን ከምኡውን ነታ ምስኦም ዝነበረት ሳልሰይቲ መሓዝኦም ከዓ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ይእትዋ። ሰለስቲኦም ከዓ ናብ ቤት ማእሰርቲ ናብ ሸላ ይኸዱ። ብድሕሪ እዚ ሰለስቲኦም ንገለ ግዜ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ድሕሪ ምፅንሖም ከዓ ብዝገበርዎ ገበነኛታት ኮይኖም ስለ ዝተረኽቡ ናብ ቤት ፍርዲ ይቐርቡ። ነታ ምስኦም ዝነበረት መሓዝኦም ከዓ እንታይ ይፍረዳ ምስ ሰበስልጣናት ስለ ዝተሓባበረት ኣብ ልዕሊኦም ስለ ዝመስከረት ናይ ፈተነ ግዜ ተዋሂባ። ከምኡውን ነቲ ኣፍቃሪኣ ናይ ክርስቲን ንሽብ ከዓ ናይ ዕድመ ሙሉእ ፅኑዕ ማእሰርቲ እዩ ተፈሪድዎ። ከምኡውን ንክርስቲን ከዓ
ناي موت فردي تفريدوا دحرت فرد موهبون كريستين تقفق إلى كابل بعنبيعة اتزنبع مقنياتك أنا كيلي مقتالا زي كونه نسا ناي موت فرد سلازة تفرد أبخا إذا تريوز لكم مسلي حق أنيا مسلي ناي كريستينيو إزخاء حق أنيا مسلي ناي أفكاري أيو إزخاء حق أنيا مسلي ناي تامسو أم زنبرت سالسيتي محازو أم إيو إذا تريوز لكم مسلي حق أنيا مسلي ناي تامواتيت كايليو بزغنا دحرت فردي سالستي أمنا نابوت أمنا بيت مأسرتهم مسأتو خاء أبيت مأسرتي أبزنا بارولو كزي كريستين نفكاري أشب دبدابي صحيفاتو لنيرا اتستحفتلو دبدابي نايت عساز حازة دبدابي أينبرن اتستحفتو دبدابي بموت كايلي والحانتي كم زي قدسا كمون نعوو أزيا كم زنافقوتي أغاليسا إذا تريقوا زلكم كابتن سازة صحفتو دبدابي إيو كمون قدمي رسيعي زي نقركم كا نبوليس كالا كتب كلا كل نقر كم يجرا كم زفت صمتو حدا بحدا كتنقرو من كلا والحانتي نايت عسا ملكت أينبرن نتنقرتي بمقبارها أزي أحجوستي نيرا كم أون نتقول نجر نتناي جبن زفت أمتو أكأتات لقاء في شيخ اندابلت اندات تزانيت اندات تحجوساتها نجراتهم بدحرزي كريستين نسلست عسرتات عمتات نبينا أب حانتك فليكال والحدا متى أسرت زي بلا أبيت ما أسرت يحلفاتو دحرز كله عمتات كأ بزحت سباتون نكريستي تطابق أملا يوم بتزنا برا نايسنا أمروت أجم كم زعينت فردي نايموت فردي كم زي جبا كم أون نت أكتب هالكم زلوا زنا جارزي فتيا كم زي جبرتو كابت كاب كزين إسنتا كاب كبدي أكتوت إن كلاني أمروز احتاله أجات إموا أدي الكلاو مستت ست سلزنا برت كم أون كاب كزين إسنتا جينا بالكلت عمتن كلاخ أكن دقب حكمنا كن تركب بابا أبدي اندات تنصلت بزمادا اندات تنصلت بزتفلالو دق تبعتيون اندات تعمصت سلاز عبيد بز ነገር እዚ ምሕረት ንኽግበረላ ሓቲቶም ይግባይ ሓቲቶም ነገር ግን እቲ ይግባይቲ ተነፂጉ እዩ ኣመወዳእታ ድማ ንዝመጽእ ዓመት 2026 ዓመተ ምህረት ንዕለት 30 ኣብ ወርሒ መስከረም ናይ ሞት መቕጻዕታ ንኽትቀበል ተፈሪዱ ኣሎ በታ መዓልቲ እቲኣ በዛ ክነግረኩም ፀንሕኩ ብ30 መስከረም በታ መዓልቲ እቲኣ ንኽቐትሎ እዮም ፍርዲ ኣቐሚጦም ዘለው እዚ ነገር እዚ እንተደኣ ተፈጺሙ ምሕረት ተዘይደኣ ገይሮምላ ድሕሪ 200 ዓመታት ኣብ ተንሲ ናይ መጀመርታ ብሞት መቕጻዕቲ እትቕጣዕ ጓል ኣንስተይቲ ክትከውን እያ ኣብዚ ታሪክ እዚ እንታይ ርእይቶ ኣለኩም ኣነ ዝብሎ ርእይቶ ወይ ከዓኒ እቲ ዝህቦ ርእይቶ ሰብ ንምቕታል ዝኾነ ዓይነት እኹል ምኽንያት የለን ነገር ግን እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ካብ መጀመርታ ታሪኻ ከም ዝነገርኩም ምስ ናይ እምሮ ፀገም እያ ተወሊዳ ብሸለልነት ናይ ወለድኣ ኣብዚ ኩሉ ደረጃ በፂሓ ንሳ ናይ ኩሉ ታሪክ ተሓታቲ ኣይኮነትን ምክንያቱ ነዚ ኩሉ ዝገበረቶ ናይ ብሓቂ ሓውያና እውን ኣተትምለስ أنا أجبر كونكم أخجبر كإني لأخذ كحدة تخيل مخنياتو مس أمر أمس تعنا أخونا زجبرتون نجر أيقونن جينا أم هتسنا دي أنكلا بسنك شلل النتن حماقنا يدي أم بني أمرات أجم أمرأة تكيفات وليدا كاب كل زخف أنك بسنك شلل النتن يبو أنا دي أن كلتا حرامس كبأسو خلو سعريه سادي زبال كلتي أم كبأسو كجراج أو كلو نسا جينا قال كلتا عمت هتسان كلا صوتها وعمت أريدوا إذا ترحكي أكلك أبو بوزحات دك تبعتيو تعميتا كابسب حالفو خا مس كلبي صوتها وركب نخطفت صنيميم أجديدوما إذا كل زجبر واخا أنا أمرت أجم كم زلواس لزفلت بوزحات دك تبعتيو قبل علي أجب بدل نقف عن زفت من يوم كاو حالفو تعرفو خا أبت كوليج مسأتوت كا أمور طبق سلا زينة برا نتي أفكاري كتولو وسينا أمبر حدا تعيسب حدا تعنا زلوا سب أبكم زعينة نجار كأتو أيكنيو بزخنا إتا مواتيت بتعميات حزن إذا نجار زي بتعمي إذا حزن زخاتكم كأنتاي تبلو اتفردتي يجبايو إذا نموت مقطعتي يجبايو ده تبلو ويساي جبان مغنياتو بزح عمتات أبت بيت مأسرتي كسب لو معلت علت أي نموت أي تفردتن أي تقتلتن أبيت مأسرتي أزلا خمت زنجاركم أبد متع عمت next year 2026 نايموت فردا تقبل نجار جنسا ولا حنت تعصا يبلان كسب لومي مغنياتو أنتاي تزجبرتو نجار حما مخانو كسب لومي أي ترد أنزلو إذا أنتايو مسا أمورا كم زي لا يزرقاقت بزغنا نسخاتكم كحسابكم رئيتكم أبز تاريخ انتاي إيو أبوتا كومنت تحف لهم أو صورخا مجمر تخأتو خلقو سلام يبالكم صوري حجب زامع تسويت هاين باين كقبرأي سلام نعكم صبرحوان كروان تخطتلنا وقال شاتب كميتلو لو معلتي حزلكم مت إذن نبركم مدب حق إني وانجل تاريخ نيرو كم زسا معكم أيو لايكن سبسكرايبن أي ترسعوا أبز متبخل مدب يرخبنا سسنايو تقطعون معكم باي مار رأيت فوتوكم